السلام عليكم، مرحبا بكم معايا فيديو جديدة وحصة جديدة. نتمنى أنكم تكونوا بخير وعلى خير. بخير وعلى خير. نعم. خرجت لي اللام بدل الراء. المهم، كيف دايرين؟ لاباس؟ نبداو ان شاء الله الحصة ديال اليوم بلا ما نطول عليكم. لا فيديو ديال اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا فيها لا غرامير اللي كاينه في لاباج 32. ما درتش الجزء الاول حيت كما قلت لكم داك النهار كل درس في لا غرامير ولا لا كونجوغيزون ولا لورتوغراف تيكون مقسم على جوج، حصه اولى وحصه ثانيه. ما درتش الاولى حيت يمكن غالبا تكونوا درتوها كلكم، وانا عندي مشاغل كثار. بعدا اولا كنعتذر منكم بزاف لانه تقريبا هاد الاسبوعين ما حطيتش بواتيره، يعني نورمالمون اللي خصني نحطها حيت عندي مشاغل، مثلا نلقاش وقت صراحه فين نوجد هاد الحصص هادو. ولكن على اي هاد الدرس انا غنحاول نشرحه هنايا. فقط ردوا معايا البال لا غرامير وحتى ديال لا كونجيغيزون، فقط ردوا معايا البال باش تفهموه. بالنسبه للامتحان والفروض اللي غادي يجيو ان شاء الله، المهم هو انكم تفهموا الدرس. نبداو على بركه الله. دونك عندنا لو جروب سوجي et لو جروب فيربال. الا جينا نشوفوا في كل فراز تيكون فيها زوج نتاع الاجزاء. فيها الجزء نتاع لو جروب سوجي اللي يكون خاص بالفاعل. انا غنحاول نقول لكم هذه الكلمات ديال العربيه بحال الفاعل والفعل وهذا تقريبا بحالها في الفرنسيه. وكاينه في لو جروب فيربال يعني مجموعه تاع الفعل، لانه الفيرب كما قلت لكم شحال من مره هو الفعل. هنا جو مو رابيل يعني القاعده اللي كنا درناها في الدرس او في الحصه الفايته. غولي لا règle يعني نقراو القاعدة. La phrase simple est constituée de deux groupes de mots. La phrase simple est constituée de deux groupes de mots. يعني أن الجملة البسيطة تتنقسم لزوج نتاع الأجزاء أو لزوج نتاع المجموعات تاع الكلمات. كاين لو جروب سوجي و لو جروب فيربال. انا غادي نصوب معكم هاد لي زيكزيرسيس اللي كاين هنايا، يعني هاد الزوج تاع التمارين اللي كاينين، وفي نفس الوقت تنشرح. ردوا معايا البال. دو souligne en bleu le groupe sujet et en vert le groupe verbal. عندنا دابا دي فراز 1 2 3 4، عندنا 4 تاع لي فراز. مطلوب منا اننا نسطرو بالازرق لو بلو، نسطرو بالازرق على لو جروب سوجي، ونسطرو اون فير يعني بالاخضر على لو جروب فيربال. فوالا عندنا هاد لي فراز هادو. فوالا هما عاود كتبتهم، هاد لي فراز كلهم هما عاود كتبتهم هنا باش يبانوا ليا مزيان داكشي اللي غادي نقول. باش انا نعرف فين هو الجروب فيربال وفين هو الجروب سيجي، خصني نعرف فين هو لو فيرب، الفعل خصني نعرفو فين كاين في الجمله. مثلا لا بروميير فراز هادي اميناتو ابرون لا غايغرافي. عندنا لو فيرب هو ابرون، هو ابرون هو لو فيرب، هو الفعل. دونك هنا هادشي اللي كاين قبل لو فيرب كله هو لو جروب سيجي، هو الفاعل، هو داك اللي دار الفعل، هي امينه. من لو فيرب حتى الاخر هو لو جروب فيربال، وغنسطرو عليه بالاخضر. هذا مطلوب منا نسطرو عليه بالازرق، وهذا نسطرو عليه بالاخضر. يعني من لو فيرب حتى الاخر غادي نسطرو عليه بلو فير حيت هو لو جروب فيربال. ثانيه هادي لو ميتر دون دي كور دو كاليغرافي à ses élèves. فينا هو لو فيرب؟ ها هي لا فراز. لو فيرب هو دون. نقول لكم حاجه، ديما لو لا لي كلهم تيتبعهم لو نو، يعني ما يمكنش نلقى فيرب من بعد هاد لو لا لي. اذا ها هو لو فيرب هو دون، ها هو دونك لو جروب سيجي هو هذا راني سطرت عليه بالازرق، وهذا الشيء اللي بقى من لو فيرب يعني من الفعل حتى الاخر هو لو جروب فيربال. نمشيو لا فراز الاخرى. يلا ديروا معايا نتوما دابا محاوله. Les élèves, راه la phrase يعني اللي كتبت. Les élèves parlent de la civilisation marocaine. فين هو هنا لو فيرب في هاد لا فراز هادي؟ فين هو لو فيرب؟ هو parle très bien مزيان. دونك فين هو لو جروب سيجي اللي غنسطرو عليه بالازرق؟ هو لي زيليف مزيان. وفين هو لو جروب فيربال اللي غنسطرو عليه بالخضر؟ هو parle de la civilisation marocaine مزيان. عندنا لا ديرنيير فراز اللي هي هادي لي جون ام يحبون، ام هي يحبون بوكو لور بيي يحبون كثيرا بلدهم. فين هو لو فيرب في هاد لا فراز؟ مزيان هو ام تري بيان. دونك داكشي اللي جاي قبل من لو فيرب
هو لو جروب سوجي. انا غنسطرو عليه بالازرق، داكشي من لو فيرب حتى الاخر هو لو جروب فيربال، وغنسطرو عليه بالخضر. مفهوم؟ هذا هو الدرس، هذا الشيء اللي كنت غنقول لكم في الحصه الاولى، هو انه في لافراز تيكون عندها زوج ديال الاجزاء. باش انا غادي غنفرقهم بلو فيرب، خصني نعرف لو فيرب. بحال ابرون، ابرون هي تتعلم، ولا بحال هكا. دون يعطي، بارل يتحدث ولا يتكلم، ام يحب. هادو هما لي فيرب، هما الافعال. هما باش غادي نعرف نقسم لا فراز ما بين لو جروب سوجي و لو جروب فيربال. لو جروب فيربال هو من لو فيرب حتى الاخر، وداكشي اللي قبل منها هو لو جروب سوجي اللي هو الفاعل. نمشيو لدو. choisis un groupe sujet et un groupe verbal, écris deux phrases. هنا عندنا جروب سوجي، هنا عندنا جروب فيربال. غادي نختاروا الجروب سوجي هنا المناسب للجروب فيربال اللي كاين هنايا. لي ماروكان المغاربه، l'artisan الصانع التقليدي، décore le salon avec des calligraphies يعني ديكور يزين الصالون بديك شي حاجه مكتوبه بفن الكتابه. بحال دابا حنا عندنا داك الخط العربي، هو داخل في كما كاين في النص، كما شفنا في النص في لو تكست. الاخرى couvre le sol de leur maison avec des tapis، يعني تيفرشوا في الارض لي طابي، تيفرشوا في الارضيات نتاع المنزل دي طابي اللي هما الزرابي. مزيان، تري بيان. دونك كل جروب السوجي هنايا باش غادي نجمعوه هنايا. فوالا لي ماروكان غادي بطبيعه الحال غنديرو مع كوفر، لارتيزان غنديروه مع ديكور. اذا ها هما لي فراز كيما هكا. لي ماروكان couvrent le sol de leur maison avec des tapis، يعني هاد لي ماروكان مع هاد الجزء الثاني. وهنايا l'artisan décore le salon avec des calligraphies. مفهوم؟ وهذا نتمنى انكم تكونوا جاوبتوا عليه صحيح، كنتو درتو محاولة وجاوبتوا صحيح. ندوزو دابا لا كونجوغيزون. لانفينيتيف الي 3 جروب دي فيرب. دونك هذا كنت درت لكم لا فيديو حطيتها في القناه، وكنت قلت لكم كنت انا كنأكد على واحد المساله، هي انه راه بلا ما تخلعوش الا ما فهمتوش من الاول، مع المده ومع الدروس مع الحصص غادي تفهم. بحال دابا هنا غنكملوا. كنا قلنا انه فوالا غادي نقراو لي لا ريغل، غنقراو دابا القاعده. مارشي اي ابليكي سون دي فيرب دو بروميير جروب. مارشي و ابليكي هما افعال ديال المجموعه الاولى. باش عرفناها راه كنت قلتها لكم شحال من مره في الفيديو الاول، هو انه تيساليو ب او ار. فوالا شتو او ار. كاع لي فيرب اللي تيساليو ب او ار في الانفينيتيف هما دي فيرب دو بروميير جروب. عندنا فينير اي شوازير سون دي فيرب دو دوزيام جروب. هما فينير و شوازير هادو افعال دي فيرب ديال المجموعه الثانيه. كاين apprendre, lire, faire, pouvoir sont des verbes du troisième groupe. هادو افعال ديال المجموعه الثالثه. الا لاحظنا ان المجموعه الثالثه فيها الاخير تاعها مختلف، هذا فيه الدغ، ليغ، ار او، واغ. غالبا تيكون فيه ار او، ار او، ار او، ار او، واغ. هادو تيكونوا بزاف في الاخر تاع لي فيرب دو troisième groupe. بينما لي فيرب دو premier groupe كلهم تيساليو ب او ار. اي فعل لقيتيه فيه او ار عرفوا ديال بروميير جروب. هادو اللي فيه اي ار ديال دوزيام جروب كاينين شي وحدين واخا فيهم اي ار ولكن ديال تخوازيام جروب، ولكن كيكونوا باينين وكيكونوا معروفين هما. ندوزو دابا ليكزارسيس اللي عندنا. souligne les verbes écrits leur infinitif. on voit des calligraphies dans les mosquées. فين هو الفيرب هنايا؟ الفيرب هو voix. هو فوا، غنسطرو على فوا، هو لو فيرب، هو الفعل. اشنا هو الانفينيتيف ديالو؟ هو فوا. سطرو عليه ما تنساوش لانه كاينه سوليني. انا كنت هنا سطرت بالبيض نسيت ما درت ليه اللون عليها ما يبانش. دونك هنايا فوا هي اللي غنسطرو عليها، هي لو فيرب. الانفينيتيف ديالها هي فواغ. vous apprenez l'art de la belle écriture. فين هو لو فيرب؟ هو apprenez.
تري بيان. غنسطرو عليه تا هو، غنسطرو على ابخوني، نسطرو عليه يلا. والانفينيتيف ديالو هي ابخوندغ، هو troisième groupe. هذا حتى هو troisième groupe. مادام عالمي choisit un joli tapis. فين هو لو فيرب؟ لو فيرب فين هو لو فيرب؟ هو choisit. تري بيان، هذا choisit. يلا سطرو عليه choisit. فين هي الانفينيتيف ديالو؟ هي choisir. تري بيان. دونك هذا هي لا كونجيغيزون. راه شي حاجه اللي هي بسيطه سهله ما تخلعكمش. الا كانت شي حاجه جاتكم شي شكل راه مع المده تفهموها مزيان. دونك المهم خصنا نعرفوا ان لي فيرب ديال المجموعه الاولى بروميي جروب تيكون عندهم او ار، كلهم عندهم او ار، هما اللي ساهلين حتى في لا كونجيغيزي ديالهم، كونجيغيزون ديالهم ساهل. اللي فيهم اي ار حتى هما ديال دوزيام جروب. ايوا اللي مختلفين كتلقى فيه ار او ولا واغ راه ديال تخوازيام جروب. دونك حتى لهنايا تكون الحصه ديالنا سالات اليوم. نتمنى انكم كما العاده تكونوا استفدتوا واستمتعتوا، وان شاء الله نتلاقاو باش نشوفوا الصفحه 33 و 34 اللي فيها لورتوغراف والبرودكسيون écrite. يلا نقول لكم au revoir.